Monsieur Bobid, je suis contente de faire cette balade nocturne avec vous pour parler des idées, des arts et de la vie. Nous sommes ce soir à Tétouan et plus précisément à la Médina. Et nous pourrons vite remarquer que le lieu représente des caractéristiques particulières, tant sur le plan urbanistique qu'architectural. D'après vous, quel est le rôle que joue cet espace dans les attitudes et les comportements des individus, tout en leur permettant de rester proches et solidaires? داخل هذه المدينة لا يوضع مسمار بطريقة اعتباطية. كل شيء في المدينة العتيقة له رمزه وله دلالته وله تفسيره. فمثلا عندما نلتجئ إلى الأحياء السكنية نجد هناك منازل الأغنياء بجانب منازل الفقراء والطبقة المتوسطة، ولكن رغم هذا هناك تعايش كبير بينهم. هذا أمر لا نجده إلا في المدن العتيقة المغربية والأندلسية، بخلاف الآن هناك لكارتي ريزيدنسيال أو لكارتي اوفيسيال لكارتي ايكونوميك. فهذا الاركتيكتور اللي كاينه دابا هي واحد الاركتيكتور اللي كتعبر على العلاقات الاجتماعية والعائلية بين التطوانيين. فكل تطواني ولد عم أو ولد خال أو يعني عندهم علاقات عائلية، وديك العلاقات العائلية كنشوفوها في الاركتيكتور، في التشابك ديال الاركتيكتور والتعايش ما بين الفقير والغني. بالخصوص كان الغني دائما كتلقاه كيمد يد التعاون، ماشي المساعدة، التعاون بالفقير، ودائما عايشين في واحد التوازن وواحد التجانس. كاين واحد المسألة أخرى كذلك، البيت التطواني في حد ذاته، البيت التطواني في حد ذاته هو فيه واحد التوزيع كيزيد الربط الأواصر ديال العائلة. هذه الثقافة ديال هذه المدينة، الثقافة الاجتماعية والاقتصادية والدينية تعكست في الفن المعماري. ما يمكنلكش تعرف الثقافة ديال المدينة والتراث ديال المدينة إلا إلا عرفتي الفن المعماري. وملي كتعرف الفن المعماري ومرفقاته، ملي كنقول مرفقاته يعني هو الزليج، هو اللوح المنقوش، هو اللوح المصبوغ، هو القابس، هو الصباغة، هو جميع المرفقات الجمالية اللي كاينة في وسط البيت. هذا الدرب ديال بن جلون، وهذه الدار ديال بن جلون من المنازل اللي تبنات في القرن التاسع عشر. يلا بسم الله، مرحبا بك. Monsieur Bobid, en tant qu'historien d'art, que pourriez-vous me dire de l'art? Comment l'art nous permet de rester proches? حتى ملي دخلنا استقبلنا الفن، هذا واحد المكان الاستراحة، وملي كندخلوا حنا كنشوفوا الجمال. فهذا البيت هذا موزع واحد التوزيع اللي هو كيتمشى مع الحياة ديالهم اليومية. فهاد الجمالية اللي كتشوف هنا في هذا البيت هو اللي كيجمع الإنسان. هذا المكان هذا هو المكان ديال الجمع، الأفراح والعراس والمآتم والجنائز وجميع الظروف الاجتماعية هنا كتكون في هذا السفلي هذا. فحنا كنلاحظوا بأن الفن ماشي غير في هذا الدار هذا كيجمع المجتمع وكيعطي واحد التآزر. راه من البريستوار في لي غروت بريستوريك، ملي كان الانسان عايش في لي غروت وكان كيعمل دي بانتور روبيستر. وكذلك لا في الفن المصري ولا الفن الفرعوني ولا البابلي وجميع الحضارات كان الفن هو واحد الوسيله ديال الجمع. الفنان كان ملي كان كيشتغل بوحده، كيشتغل انديفيدويل، ولكن كيشتغل من اجل لو غروب. Comme vous savez, nous vivons actuellement une crise sanitaire qui a bouleversé notre rapport à l'espace et notre rapport à l'autre. Ce qui était proche hier, aujourd'hui, semble un peu beaucoup plus loin. Que pensez-vous de ce confinement que nous avons expérimenté et qui est un phénomène purement spatial qui a bouleversé notre rapport à l'espace? En quoi le confinement bouleverse notre rapport à l'autre, à l'espace et à notre environnement? غير إن كنا نرجعوا لواحد المسألة، هو أن المدينة العتيقة بنيت خلال 5 قرون، بنيت بواحد المبدأ ديال اللقاء الإنساني واللقاء الاجتماعي. فهناك الأسواق دائما مكتظة، دائما عامرة. هناك المساجد بالخصوص يوم الجمعة مكان للقاء. هناك كذلك الأماكن الصناعة التراثية أو مسمى الصناعة التقليدية. هناك كذلك الأحياء والأزقة. فاللقاءات الاجتماعية واللقاءات ما بين الجيران وبين سكان المدينة هي واحدة من المميزات الخاصة ديال المدينة العتيقة
ماشي غير في تطوان، كذلك فاس، كناس، مراكش، وكذلك حتى في المدن كلها تبنات بهذا الحوار وبهذا الاحتكاك وهذا التلاحم الاجتماعي. فملي وصلت هذه الجائحه وتفرضات الظروف ديال الحجر، وتفرض كذلك المسافه الضروريه، وتفرض كذلك الكمامه، وتفرضت واحد المجموعه ديال الاشياء لمواجهه هذه الجائحه. فهذه الاشياء هذه كلها نقصت هذاك الالتحام، ونقصت هذاك الحوار، ونقصت هذاك اللقاء، نقصته. ولكن رغم انها نقصته، انا بالنسبه لي هذا واحد التامل جديد، هذه واحد الفكره جديده باش نشوفوا حنا كيفاش كنا عايشين وكيفاش كنعيشوا في الوقت ملي كتعيش في الحرمان. كتقدر تمن، تقدر تفالوريزي داك الشيء اللي كنت عايش فيه قبل، وكتقول ياه انا كنت عايش في واحد الحياه اللي هي جميله جدا، بحيث ما تقدرش تعرف الحلاوه، تعرف المراره. Classée en 1997 en tant que patrimoine culturel par l'UNESCO, la Médina de Tétouan est un assemblage de cultures andalouse et marocaine. Donc l'expérience de l'espace renvoie aussi à l'expérience de la dimension symbolique, de la dimension conceptuelle, et aussi à toutes les interactions qui pourraient avoir lieu dans cette Médina. D'après vous, M. Djourbid, quelle est l'importance des relations que nous avons tissées et que nous vivons actuellement à l'étroit ou à distance dans une époque où le numérique a pris le dessus et a changé complètement notre façon de voir les choses. فالمدينة كانت دائما تتغير، دائما المدينة تتطور وتتشكل على حسب الظروف التي تعيشها. المدينة لم تكن متحفا جامدا ميتا، كانت المدينة تتحرك. ففي الماضي كان الحوار مباشر، كانت العائلات تلتقي عن طريق المنازل، وكما قلت النساء عن طريق السطوح. كانت العديد من المناسبات تدفع الاجتماع وتدفع التلاقي في الزوايا، في الأضرحة، في الأسواق، في الأوضاعات الصناعية، خلال الأفراح، خلال المآتم. كل هذا كان يدفع إلى التلاقي وإلى الحوار. حاليا مع ظهور التواصل الاجتماعي، مع ظهور الإنترنت، التواصل دخل إلى طريقة أخرى للتواصل. فبدأ التواصل عن طريق الصوت، عن طريق التليفون، ثم وصلنا الآن إلى التواصل عن طريق الصورة والصوت. فأنا لا أقول أن هذا مس سلبا المجتمع التطواني، لكن هذه التكنولوجيا الجديدة استفدنا منها كثيرا، استفدنا منها من التواصل. فالتواصل كان في الماضي في زمان معين، إما يوم الخميس وإما يوم الجمعة أو الأعياد. الآن التواصل في جميع أوقات اليوم. Monsieur Bobid, que pourrions-nous faire aujourd'hui pour rester proches et garder ce contact humain? فأنا سكنت في المدينة العتيقة الطفولة ديالي والشباب ديالي، وسكنت كذلك في المدينة اللي خارج الأسوار، وكنلاحظ بأن كاين هناك فرق كبير جدا ما بين السكنة داخل المدينة والسكنة خارج المدينة. فداخل المدينة داخل البيت الواحد كما شفنا في دار بن جلوم، داخل البيت الواحد كتلقى كل غرفة فيها عائلة. قبل كانت الدار كتلقى فيها الجد والجدة والآباء والأحفاد كاملين عايشين في دار واحدة، بمطبخ واحد، بقفة واحدة، وبمستوى معيشي واحد، وهنا كيوقع التآزر. وكذلك كما قلت لك قبل داخل الحي كتلقى الفقير والغني والمتوسط ساكنين، ودائما في العرس ديال الغني حتى الفقير كيكون حاضر، ولما كيمرض الفقير حتى الغني كيأزروا. وكاين هاد التعايش هذا. مثلا في المدينه خارج الاسوار كتلقى لي فيلا هي مباني منفصله عن بعضها. في العمارات عاود كذلك كتلقى كل واحد في البيت ديالو، فيه كيتلاقاو الجيران، كيتلاقاو ملي كيكونوا طالعين في لاسونسور عاد كيتلاقاو، ولكن بعد هذا ما كيعاودوش يتلاقاو، كل واحد في البيت ديالو. فالحياه العصريه هي اللي فرضت هذا الشيء هذا. انا ما غاديش نقول لك بان الحياه العصريه سلبيه، ولكن حنا كيخصنا نسيروا الزمان كيتطور نتطوروا معاه. كيقول لك من لا يتطور يموت.